السبرديلات. سلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ شوفوا شوفوا المود، البرد البنات، والله العظيم. كي دايرين بعدا؟ بخير؟ صحه؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ عرفتوا البنات، سبحان الله العظيم، الجو هنا البرد. هضرت مع اختي دابا عاد لقيتها كتموت. شوفوا شوفوا، لقيتها كتموت بالصهد، سبحان الله العظيم. وهنايا البرد والشتاء، سبحان الله. المهم لقيتوني جيت لالدي، شفتهم غادي يحطوا واحد البيجمات. المهم يا ربي غير نلقاهم، حيت الحوايج الدي والليدل كيطيروا كيطيروا. انا راني جيت في الصباح، خليكم معايا باش نوريكم واش مازالين ولا لا. هنايا البنات حطوا السبرديلات، والله ما عرفت واش ناخذ لبنتي ولا لا. شوفوا شوفوا شحال فنين هادو، كيديروا 12 اورو 99. شوفوا هادي. عرفتوا البنات، هادشي راه من هنا للعشيه راه ما غادي تلقاو حتى شي حاجه، ما غادي تلقاو والو. انا راني جيت في الصباح. شوفوا هنا البنات جايبين، شوفوا جايبين جويكطات ديال الشتا هما. شوفوا هادو شحال فنين، كيحمقوا هادو. شحال كيديروا؟ 9 الاورو. شوفوا انا déjà راني جيت وخديت لبنتي. نوريكم البيجامات، ما عرفتش واش حطوهم ولا ما حطوهمش. المهم هما دايرين normalement اليوم غادي يحطوهم. المهم غادي نشوف. شوفوا بعدا هذه شحال فنه، والثوب ديالها البنات كيحمق، هذه الثوب ديالها كيحمق. شوفوا البنات هاد السبرديلات كيحمقوني، هادو كيحمقوني، غير حشي وزيد فنين. غادي نشوف، ولكن normalement هادو راه بقاو غير النوامر الكبارين. انا كنلبس 37. نوريكم هنايا شنو جايبين عاوتاني. شوفوا السريولات ديال البنات. المهم البنات الا بغيتو تمشيو راه خصكم تمشيو اليوم، ما مصبر نحط لكم الفيديو. شوف شي حاجه شفتها دابا عاد خصني نوريها لكم. المهم انا غنشوف من هاد الكويطمات هادو، حيت هادو راه حتى الخروج يجيو فنين هادو حتى الخروج. واحد التويب فيهم كيحمق. عرفتوا البنات حمقني واحد اللوين هذا وما لقيتش فيه ال M L. المهم انا ما عرفتش شنو كنلبس في هادو. دابا غنحل واحد الوحده وغادي نشوف. المهم غادي نحطها حتى هي. غادي نشوف هادي شحال فيها، هادي S M. المهم انا راه كاينين اللي محلولين. شوفوا البنات هادي حمقتني، ناخذ وحيده لبنتي. عرفتوا البنات راني جيت دابا والله ما لقيت شي حاجه، 6 سنين. المهم غادي نشوف هادي. انا بنتي خصها ماشي 116، خصها 128. شوفوا حتى هادو شحال فنين، والله العظيم البنات الا طاروا بيهم. شوفوا شو هادي شحال، ما بقاوش. عرفتوا واحد الحاجه البنات، الدي راه كيجيو له الناس في الصباح بكري، فاش كيشوفوا les articles زوينين وداك الشيء راه كيجيو بكري وكياخذوا داك الشيء اللي كاين. شوفوا حويجات فنين ال Kindergarten وال Schule. عرفتوا البنات طاروا بالنوامر، طاروا بالنوامر الصغار كاملين M طاروا بها. شوفوا هادو ديال باربي جايبينهم عاوتاني شحال فنين، كيديروا 8 اورو. دابا normalement حنا صافي مشى الوقت على هادشي ديال باربي، ما بقاش يعني صافي حنا راه دخل عندنا البرد. شوفوا هادو شحال فنين حتى هما فنين. المهم البنات انا نشوف هادو واش يجيو قدي ولا لا، واخا بانوا لي غيجيوني كبارين، ال M L كبيره. وحتى هادو البنات خديتهم لبنتي فنين، خديت لها هادي وخديت لها واحده اخرى ما بقاتش، وولدي حتى هو خديت له هادي وخديت له هادي فنين. كيديروا 6 اورو 9، المهم 7 اورو. فنين فنين البنات، صدقوا غزالين، راها لابساها خليتها في الدار. صافي البنات هنايا دخلت للدار، كتشوفوني كنهضر ولكن ولادي كانوا دايرين الصداع، داكشي علاش قطعت الصوت. المهم غادي ندير معكم واحد الدونات البنات، راني déjà شاركتهم معكم، كيجيو فنين كيجيو زوينين وغادي ينفعوكم في الوليدات وحتى في المدرسه في Kindergarten اولا في Schule كيجيو زوينين البنات. وهاد الاله بزاف د البنات كانوا سولوني، راني خديتها اونلاين. المهم غادي نمشيو غادي نشوفوا مقادير بسيطه بسيطه بزاف بزاف. اول حاجه غادي نحتاج جوج بيضات، وغنحتاج نصف كاس ديال. السكر، ودائما السكر على حسب الذوق، وشوية الملحه. غنخليهم حتى يطلع داك الخليط يولي بيض. من بعد غنزيدهم نص كاس ديال الزيت وانا كنطرب. من بعد غنزيدهم نص كاس ديال الحليب، وغنزيد كاس ديال العنبه ديال الدقيق مع معلقه كبيرة ديال خميره الحلويات. صافي، هنايا عندي هاد الالف فنه البنات، خديتها من كوفلاند اونلاين، راهم موجودين اونلاين اللي بغاتهم. صافي، تقريبا ما كملناش البنات 2 دقائق، 3 دقائق كيكونوا طابو وكينفعوني. كنحطهم للدراري فوق ما يبغيوهم كيمشيو يهزوهم، يا اما بالشوكولا بيضاء يا اما بال chocolat noir. انا درت غير glaçage بشوية ديال السكر glacé وشوية ديال الحامض وشوية ديال الحليب. صافي، وطربته ودرت لهم بحال هكا، كيجيو فنين. المهم، رجعت معكم البنات من دونات للطوموبيل. البارح الصراحة ما بقى لياش الوقت نهائيا باش نكمل لكم الفيديو، ولكن ان شاء الله غادي نكمل لكم الفيديو. دابا غادي نمشي ليدل نتقدى شي شويه، وخصني نمشي لاكسيون. بنتي دارت لي الشوهه، قالت لك خصها واحد اللعبه، غنديها معايا تاخذ هذه اللعبة اللي باغا. المهم، ونكمل لكم الفيديو هكا، يكون فيديو عادي، داكشي اللي كندير انا غادي نشاركو معكم. خليكم معايا البنات. الشتا ما نقول لكمش. المهم، نشوف شنو خاصني وشنو جديد ديال ليدل وانتم معايا. اللي باغيين الالات ديال الفافل، ها هما كاينين هادو ديال سيلفر كريست، زوينة البنات، هاد الماركة غزاله، انا كتعجبني. وجايبين هنايا حتى الاله ديال البانيني، شوفوا كي كتولي. هنايا ديال الطوست حتى هي جايبينها. المهم، هاد الالات كاملين ديال ليدل، الصراحة فنين. شوفوا شنو حاطين البنات، اللي باغيين هادشي يجيو ياخذوهم، خطيرين الصراحه، هاد الماركة انا كتحمقني. المهم، شنو حاطين هنا واحد اخر؟ شنو هذا؟ روبيني ولا شنو؟ يمكن هذا روبيني. شوفوا شوفوا شحال زويون، والله الا غزال. وهنا البنات، شوفوا هاد الجبيبنات شحال فنين، شوفوا هادو حتى هادو غزالين. وشوفوا هاد المقيله هادي شحال كتحمق، هادي بلاتي دوز، هذه كانت كدير 45 اورو، ردوها ب 30 اورو، وثقيله يا البنات، فنه. شوف كيبغيو ديال الدجاج البنات، انا راه حاطين حتى ديال الدجاج. شوف ها هي المقيله، كتحمق كتحمق ديال الدجاج، فنه. وهنا المقيلات البنات هادو ثقالين. اين بنتي؟ نشوف، شوفوا هذه عاوتاني شحال غزاله. عرفتوا البنات شحال ثقيله؟ عرفتوا البنات شحال ثقيله؟ شوف البنات، كاين شوية ديال الضو، كاينين هادو عاوتاني فنين. شوفوا هادي، والله العظيم الا هادي خاصاني. هذا البنات ديال ال batteur، باش كتحشي ال batteur. نشوف شحال كدير هذا البنات، كدير ب5 اورو. هذه مثلا كتبغي تضربي شي حاجة ولا هذا، ها هي باش ما كيطيرش ديك الكريمة ولا داكشي اللي كديرو. البنات راهم جايبين داكشي ديال اسبانيا، جايبين flan وداكشي. بنتي غادي تشوف flan، راه مازال ما شافتوش. كيحمقوا عليه الدراري، ودائما انا كندي منه بزايد. هاي شنو؟ المهم، جايبين داكشي ديال اسبانيا، جايبين حتى هذا خديتو، جايبين الكروفيت، جايبين الكالامار. المهم، جايبين داكشي زوين بزاف. صافي البنات، وحاطين الحويجات هكاك، بيجمات ديال الوليدات الصغار هادو. صافي، مشى عليهم الوقت، ما بقاش هادشي. بالنسبة للحوايج، صافي، انا طلعوا لي في راسي الحوايج والله. ها هي غادي تشوف بنتي، كلشي بغاتو. جايبين بيجمات، جايبين داكشي. كما قلت لكم البنات، الحوايج طلعوا ليا في راسي، صافي بركه. بنات، هاد الجهة شنو جايبين؟ زوين هاد الكاس كيعبر. الصراحة البنات، انا واحد الحاجه، فاش شريت الترموميكس، صافي، فاش شريت الترموميكس تلاحظوا انا ما بقيتش كنشري الالات وهاد التخربيق، كلشي فيه، كلشي فيه. بحال مثلا نوريكم شنو جايبين. جايبين، فين هي هادي ديال البصله وداكشي ديال الخيط. والو، صافي، كيشلض ليا هذا البنات فن. لا نشوف، لا لا، ماشي هادي، هادي خايبة خايبه. عند البنات هادي ردوا بالكم منها، اللي عنده ما كنحملهاش. صعيبة صعيبة فاش كتكوني مثلا كديري هكايا، عرفتي؟ هادي راه ما نقول لكمش. وحده اخرى اللي كتقطع هي اللي مزيونه، اما هادي ما كنحملهاش والله العظيم البنات، لا لحتها جديده. شوفوا هذه حتى هي كتطلق الريحة في الدار، مزيونه. كانت 22، ردوها ب 15 اورو. كنت شريت وحده من تيكا ماكس وخسرت لي. صافي جايبين هنايا الشبيكات. عين بنتي ضربك الضو، تا انا بنتي كتوقع لي. شوف كويسات، شوفوا هذه حتى هي شحال زويونه، عملية هذه بحال هكا كتولي كاس. هذه والله العظيم فنه، ولكن ما ناخدهاش، مزيونه. البنات اول حاجة بانت ليا جديدة هنايا هي هاد اللعيبة هذه. وعينا بنتي، هي هاد اللعيبة هذه قلايه يمكن هوائية ياكو. ها هي فيها جوج، مزيونه. المهم نشوف الا لقيت لكم شي حاجة راني جديد الجديد الجديد راني غنصور لكم. راه داخله بلا شبكة باش ما نشري حتى شي حاجة. لقيت شي حاجة يعني ما مهم بانوا لي. شوفوا البنات هذه شحال زوينه، شوفوا هادو شحال مزيونين، هادو جدادين، هادو عاد حطوهم. شوفوا الصراحة هذه مزيونه، كدير ب 10 اورو. نوريكم الاثمنه. وهنايا عاوتاني شوفوا شنو جايبين، هاد ال série هذا مقلة وكاسرونه والطويوه. هزيها بنتي. OK صافي. وخصني مقلة د البيض. هذيك المرة كنت غناخذ واحد المقيله د البيض بليديدات بجوج، ها هي هي هادي، ها هي هذه كنت غناخذها ونسيت ما هزيتهاش. البنات هاد المقله هذه عندي فنه غزاله. هاد المقالي البنات اللي كيسولوني على البغرير، هادو مقالي فنين البنات، هادو غزالين. المهم خديت هادي، جايبين les moules، المهم ما بيهمش. شوفوا واش كاين شي جديد. المهم هذه ديال القهوة ديال الطفال. بنات عجبوني هاد الزليفات، كاينش طويصلات ديالهم يمكن نشوف. لا حطيتش طبيصلات ديالهم، خساره، ولكن يجيو مع البيض. شوفوا شحال فنين، كيحمقوا بالكويسات ديالهم فنين. اورو 79. البنات ديال كاوكاو ولا ديك التخربيق بحال هكا تحطهم في الجنيبات فنين، كاينين في ال noir وكاينين في الابيض. عاد حطوهم، شوفوا شحال فنين هادو. ديروا فيهم بزاف د الحويجات، تحطوا فيهم الدويكرات، ديروا فيهم بسطيله، تحطوا هكا بسطيله فيهم تجي فنه. شوفوا شحال غزال. ما كذبش عليكم عجبني، ولكن المهم غادي نفكر واش ناخذ ولا لا. هادو البنات شحال فنين غزالين، هادو تحطوا ديكور، يعني هادو ما كيتحلوا ما والو، دايرين غير بحال هكايا. البنات اللي كتعجبهم كوكو مادموزيل تمشي تشم هادي وترد عليا فوتوكوبي ديالها. انا كوكو شانيل ما عنديش معاها، ما كتعجبنيش نهائيا، ولكن اللي كتعجبو ديال كوكو شانيل ديال مادموزيل يمشي يشم هادي فوتوكوبي. هنا البنات دزت لل DM، المهم نهار ديال التوطيح واخا دزت لل DM باش ناخذ شامبوان. انا كاع شامبوانات جربتهم، باغا نشوف شي شامبوان. المهم غادي نشوف شي شامبوان اللي غادي نستعملو جديد، حيت كل مرة كنبدل، كل مرة كنبدل. كنساين واحد في التيكا ماكس، راني déjà شاركته معاكم، مازال ما جابوش. هذا كيشكروه بزاف، جربته، المهم ما بيش، يمكن غادي ناخذ هذا حيت بزاف بزاف كيشكروه. البنات غادي نجرب هذا الماسك وغادي نجرب هذا الشامبوان ديال trocken ديال الشعر الجاف، حيت انا شعري جاف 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 بزاف بزاف. هادو ما عمر ما جربتهم، غادي نجرب هادو هاد المرة. جيت نشارك معكم هاد الصباغه حتى هي اونو امونياك. ها هي واحدة يا بنتي، ها هي اونو امونياك. انا دائما كناخذ ال schwarz، انا الصراحة هذه يا بنتي انا كيعجبني blau schwarz، ولكن ما كاينش blau schwarz. المهم غادي ناخذ غير وحده. هزي، قالت لي غادي تهزها وديرها، يلا هزيها وديريها في الشبكة. صافي البنات انا دخلت للدار، بغيت نشارك معكم هاد البيجمات كيحمقوا البنات اللي حداهم الدي يمشيو له فنين البنات، الاستيك كيتجبدوا. انا ما كيعجبونيش البيجامات اللي كيكونوا ديال الخيط، حيت فعلا ما كيكونوش مريحين. هادو قيستهم فنين البنات، الثمن ديالهم 10 اورو. La qualité زوينة. انا ال qualité ديال الدي وديال ليدل كتعجبني، لا في الحوايج ديالنا لا في الحوايج ديال الوليدات. ما تحقروهمش، كتلقاهم مثلا خاصين تحقروهم، لا. انا بنتي وحده راها كانت لابساها غزاله غزاله. هذه خديتها لبنتي حتى هي، خديت لها جوج، وحده راها لابساها وهاد الزرقاء، وهذه خديتها لولدي حتى هي. كيشعلوا بالضو داك الرسوم، كيشعل بالضو ديال بنتي، كيشعلوا بالضو في الليل، كيجيو فنين زوينين. المهم البنات كنتمنى الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم السلام عليكم، نتلاقاكم فيديو جديد وما تنساونيش.